واحد القضيه خطيره بزاف واللي مالوغوزمون لا بلوبار ديال الناس ما كيردوش ليها البال. القضيه سيدنا تو سامبلومون سي كو اون باس بوكو طون في لي ريزو سوسيو، كندوزو بزاف ديال الوقت في لي ريزو سوسيو وكنكونسوميو بزاف ديال لو كونتوني اللي ما عنده باش ينفعنا. كتلقى لا بيرسون عندها ان كونت سور فيسبوك، ان كونت سور انستغرام، سور يوتيوب، والنهار وما طال هو كيكونسومي في داك لو كونتوني. Je vais vous dire une chose, si vous dépassez 30 minutes, une demi-heure, نص ساعة وانت كتفرج في الفيسبوك ولا في الانستغرام ولا في اليوتيوب، là tu commets une vraie erreur. d'accord؟ كدير واحد الخطأ اللي غتندم عليه حياتك كاملة. إلا كنتي كتوصل 3 سوايع 4 سوايع وانت شاد التليفون ديالك، 5 سوايع 6 سوايع نهار كامل انت شاد التليفون، عرف بلي عندك une موبوفوبي، موبايل فوبي. Ça veut dire إلا حيدنا لك التليفون غادي تحماق. يا دي جون اللي غير كيديشارج عليهم التليفون ديالهم يبانيك وكترون عندهم القضية باسكو التليفون ديشارجا جو في مو ديكونيكتي من لو موند فيرتويال. داكوغ؟ دونك حسب مزيان الوقت اللي كدوز في لي ريزو سوسيو. Ça c'est de 1. De 2, il faut, et ça c'est un élément très crucial, il faut bien choisir le contenu اللي كنكونسومي. نختار مزيان اشنو كنكونسومي، نختار مزيان الناس اللي انا متبعهم. واش دوك الناس ديما نسول راسي واحد السؤال، واش دوك الناس اللي انا متبعهم عندهم واحد لا فالور اجوتي اللي غيزيدوها ليا في حياتي، واحد المعلومه اللي غنستافدها منهم، ولا غنبقى كيف ما انا. اي بوتيتر بيغ، يعني فاش كتلقى لا بيرسون النهار كامل هو كيكونسومي في ديك لينيرجي نيجاتيف، هادشي كيخليه ديموراليزا. وشحال من واحد كيدخل عندك ويا كوتش حارس عافاك انا ما عرفتش راسي علاش مخنوق وضيقه بيا، كنسولو اون كاستيون تري سامبل، النهار كامل شنو كنتي كدير فيه؟ النهار ديالك من الصباح وانا كاملين عندنا 24 اور، شنو كنتي كدير انت في الصباح حتى لدابا؟ كنت غير شاد سانسيرمون، كنت غير شاد الفيسبوك واليوتيوب وانستغرام وكنتفرج من سي نورمال باسكو عندنا واحد الالغوريثم تري بويسون في الالغوريثم ديال الفيسبوك وديال الانستغرام وديال اليوتيوب، سي كو هذاك الشيء اللي كيتفرج فيه بنادم بزاف كنطلعوه ليك في لاباج داكتواليتي. سا سي ان الغوريثم، داك الشيء اللي كيديروا ليه الناس بزاف ديال لي جيم وبزاف ديال لي كومونتير وبزاف ديال لي زانتيراكسيون كنطلعوا عليك انت تكونسوميه، وانت كتقول ما عرفتش اش كيطلع لي هذا الشيء هذا. علاش ما يطلعوش دي فيديو ديال ديفلوبمون بيرسونيل ويطلعوا لك شي حاجه اللي غديفلوبي بها راسك؟ نو، غيطلع لك داكشي اللي كيتفرجوا فيه الاغلبيه ديال الناس. جو جينيراليز با، ما كنقولش باللي المجتمع المغربي بحال هكا كامل، نو، حاشا ولله. كاينين واحد الناس اللي وصلوا لواحد الرقي في الفكر ديالهم، واحد الرقي في الوعي ديالهم، اللي يعرفوا مزيان الناس اللي غادي يتبعوا والناس اللي غادي يكونسوميو لي كونتوني ديالهم في لي ريزو سوسيو. ولكن كنهضر على هادوك stupid people اللي كنرجعوهم فيمس. don't make stupid people famous. هادشي كنديرو حنايا، دوك الناس اللي مكلخين كنرجعوهم مشاهير. واحد ما عنده ما يدار سوق خاوي كنرجعوه مشهور وكيدير البوز. علاش؟ المشكل ماشي في داك السيد، المشكل في هادوك الناس اللي متبعين داك السيد، ولا ديك السيده اللي ما عندها ما يدار في حياتها، عندها واحد لو فيد، واحد الفراغ الداخل ديالها، كتضل النهار كامل وهي انا درت الراجل يدخل، انا تزوج، انا مشيت لهنا، جي فواياجي، سمعوني البنات. وكتلقى لا بلوبار متبعينها. فين كاين المشكل؟ في ديك السيده؟ نو، هذيك عندها ان بروبليم، سي فري، ان بروبليم بسيجيك ولا ان بروبليم فينانسي بوتيتر، ما عندهاش باش ترزق. الله كتمشي لليوتيوب وباش ترزق وداك الشيء، يعني داك الشيء كيجيب لي في، بلوسكو كيجيب لي في كيجيب حتى الربح ايغالمون. دونك المشكل ماشي في دوك الناس، المشكل في الناس اللي كيتبعوه. انا كنحيي بعدا بالناس اللي متبعين هاد لو كونتوني ديالي واي كونتوني عنده علاقه بديفلوبمون بيرسونيل، كنقول لهم برافو عليكم، فريمون برافو عليكم، لانكم وصلتوا لواحد لو نيفو انكم كتقلبوا على انكم تنميو الذات ديالكم وتنميو القدرات ديالكم وتزيدوا براسكم لقدام فيغ لي زوبجيكتيف ديالكم. الوغ كو لا بلوبار عايشين في واحد المستنقع عامر غير بالميوعه، قلة ما يدار بالفضائح الجنسيه، بالروينه، بهذا دار هذا فعل هذا، وكتلقى الانسان نهار كامل هو كيكونسومي في داك الانرجي، في العشيه كيكون ديبريمي. داكوغ؟ دونك اختار مزيان لو كونتوني اللي كتفرج فيه في لي ريزو سوسيو، واختار مزيان الوقت اللي كتكونسومي فيه داك الكونتوني، وتعلم. هذاك عندك واحد لوتي، لي ريزو سوسيو واحد لوتي، واحد لوبورتونيتي
باش انك تعلم حوايج جداد، باش انك تتبع ناس اللي غادي يفيدوك، تتبع دي بسيكولوج، دي كوتش، دي نورو سيانتيفيك، الناس اللي غيخليوك ديفلوبي راسك. learn a new skill، تعلم واحد المهاره جديده، تدخل تعلم فوتوشوب باغ اكزومبل، تعلم مونتاج، تعلم شي حاجه تنتفع بها. ما تبقاش جالس، ما تبقاش كتكونسومي في شي حاجه اللي ما عندها باش تنفعك. عرفتي شنو كيخلي الناس يتبعوا داكشي؟ سي كو اون شيرش لو بليزير، اون شيرش با لا شي حاجه فيها ليفور اللي غادي نديرو. باش كنتعلم شي حاجه كندير ايفور مونطال، ولكن حنا كنقلبوا اون شوازي توجور لا فاسيليتي، كنقلبوا على داكشي الساهل، داكشي اللي كيتكونسوما على بورتي دو تو الموند، باش ندوز واحد لو بون مومون، باش نضحكوا، باش نتروليو، باش طاقي صاحبتي ونطاقي صاحبي وغادا بحال هكاك. باش غينفعني بهادشي ما عنده باش ينفعني، زيرو فالور اجوتي. دونك اختاروا مزيان لو كونتوني اللي غتفرجوا فيه، وضبطوا الوقت ديالكم اللي كديباسيو في لي ريزو سوسيو، والانرجي نيجاتيف اللي كتكون في لي ريزو سوسيو حاولوا ما امكن تبعدوا منها، لانها غتامباكتيكم في البسيجيك ديالكم. فكروا مزيان في الهضره كنقول لكم، نشوفكم في لا فيديو الجاي ان شاء الله.